اهلا وسهلا الغزالات، كي دايرين؟ ça va الاحوال؟ كنتمنىكم تكونوا هانيين وتكونوا ناشطين ان شاء الله يا ربي. يا عواشر مبروكه، الله يدخلها عليكم الصحة والسلامه. فال جديد، طاقة جديده، فال البنت الحنطيه. يلا البنت الحنطيه، صفي النية ديالك ودمري معايا نشوفوا شنو عندك في قراءة اليوم. قلبك تخمامك باش ياتيك الله رجال الله اموالي النوبة. البنت الحنطيه، قلبك على قش، تخمامك في رجال الله وتخمامك في الملوك والروحانيات ديالك، ومعكسه عندك شوية الامور ومغيره عليك المهم عيشه اولا مريضه وعندك شوية العكوسات بسبب خدام عين وتابعه شاده فيك العين بزاف في هاد الايام هذه. البنت الحنطيه. البنات صلوا على النبي اول حاجة واستغفروا الله بنية الفرج، ونشوفوا عندك علام الفرح على ثلاث على فك السحر، فك عقد ديال السحر هنا اللي متمكنة لي كاينه في البطن ديالك، وكاينه الحنطيه اللي عندها خدام سحر في الصدر ديالها. عندك علام الفرح كذلك واقفة معاك المهمة السودانية، بنت المهمة السودانية، وبالطابع سحره ليك هنايا البيضة الطويلة الرقيقة، وكاينه اللي خادماها البيضاء الطويلة اولا السفرانيه اللي عندها علامة في وجهها. طايحة عندك زهر على التريكه، عكوسات كانت عندك وتقنديشه، دوزتي ايام صعيبة، مازال زهري على فلوس ثقيلة وزهرة على كاينه عندك فلوس ثقيلة. وبالخير بالخير البنت الحنطيه، عندك رزق مادي اولا تيسير امور مادية ان شاء الله يا ربي. عطية بالظهر الابيض الطويل اللي عنده سفر وطرزه ملقاش كيشوف لك هاد السيد مغيرة عليه، وعطية بالصده وبالظهر. عندك زهر وفلوس ثقيلة، رجال الله ما تنسايش يعني انه ميسري لك العطي سيدي ربي اللي كيعطي، ولكن هنا كيبانوا ليا حتى رجال الله كذلك عطينك واحد الخبيزه راخفين عليك، يعني تزيرتي بزاف ولكن غترخفي هاد الايام هادي. عندك قش جديد داخلك، وعندك هنايا كذلك البنت الحنطيه عندك زيارة كتخمي في نجوم الليل على البلاد البعيدة، وطيحه عندك البيضة اللي مغيرة على الحاجة الثقيلة او لا مغيرة على عتبة. عندك كذلك علام الفرح مع عندك في المحلة ديال الكحل بالطبع وبالتاكيد، يعني بالوراثه عندك هاد المحلة هادي سلم عليك يعني شي حد في جدودك اولا كان عنده هاد المجمع هذا ديال المحلة ديال الكحل. بيت الفراش ديالك طايح فيه الاسمر القصير على الكتاف اللي عنده ورقة الحرام، علاقة ثلاثية، غيار، وعنده غيار في طاولة المخزن مع واحد البيضة اللي صاده عليه، يعني الطرف الثالث عطية بالظهر، مغير على فلوس وكيشوف لك الطريق. كنتي مازال تزري على فلوس ثقيلة وغادي تولي لاله مولاتي، يعني عندك هنايا رد اعتبار كبير للحنطيه من الناس ادوها، من الناس تشفاو فيها او من الناس استصغروها. عندك كذلك الابيض القصير عريض الكتاف اللي عنده ركوب الحديد، عنده على جوج وقات شي وراق كيدوي يتكلم مع شي طبيب محامي شي حاجة بحال هكا على شي حاجة كيبان ليا اما تحاليل او لا شي ورقة ديال شي طوموبيل ولا حاجة ثقيلة. هاد السيد هذا دايرة ليه ثقاف وحده كذلك اللي بيضة، يعني البيضة هاد البيضة ولا السفرانيه خارجه ليك في العود ديالك. طيح عندك هنايا الاسمر القصير عريض الكتاف كما قلت لك اللي هو راه كاينه خيانة ولكن كاين رجوع، رغم انه كيبان ليا انه عنده علاقة اخرى. الحنطيه اللي طايح عندك معجون اللون، معجون اللون عاطي بالدار العتبة وكيشوف الوراق، هاد معجون اللون كيشوف الوراق اولا عنده شي حاجة في طابله المخزن، معجون اللون ولد رجال الله. ولد الحال. عندك العتبة ديال كذلك الكحل، الكحل مسلمين وطالبين تسليم. اهل السودان، قناويه، البنت الحنطيه وبنت الحال. عندك علم الفرح على بيت الفراش، كيشوف لك الاسمر الطويل اللي كيخمم فيك على نجوم الليل وفايتها شي حاجة في طابله المخزن، او لا تفك عنده شي مشكل على طابله المخزن. علم الفرح واقف ديالك، العلامات واقفين، والبلاد البعيدة طايحة محبسه، وكانت عندك تحبيسه على فلوس، فلوس ثقيلة جاياك في الطريق ان شاء الله يا ربي. المعجون اللون اللي كتشوف لك البيضة بالغيار وظاهره لك على تقاف، تحديتي المصاعب، حتى السحور ما بقاش كيقر فيك، يعني انك هنايا بنت الحال وعندك جواد صحاب عياو ما يوكلوك وعياو ما يسحروا لك. كيبان ليا هنايا توكال درتي استفراغ، وكيبان ليا الابيض طويل هنا يجيب لك شي cadeau غادي يصالحك ويراضيك وطيح عندك بالفرحه. غتفرحي على فليسات ان شاء الله، وعندك على 3 وقات اوراق غادي تصاوبيهم، كيبان ليا ملف وملف كبير، وغادي تفرحي واحد الفرحة ديال العمر عمرك ما فرحتيها. بنت الميمه السودانية قاصحة وحقانيه ولكن ما كتظلميش. عندك هنايا سحر مرشوش كذلك، فكيتيه خبر ولا تليفون جايك من الطريق البعيدة، متبوعه على اقل حاجة. كيبان لي مجمع ديال الناس هضره وكلام عليك وطاقات سلبية في الخارجة والداخله، يعني انك تدخلي معك عوارض، ضروري ديما تخوي العوارض، يعني ديما تحصين، ديما الرقية، ديما العلاجات، لانك وقت ما دخلتي او لا خرجتي بلا تحصين راك كتجيبي معاك رهوط ورهوط بزاف كيبانوا لي هنايا وكيوسخوا لك الهالة ديالك. مسلمين وطالبين التسليم. الحنطيه اللي اذاك واحد السيد هنايا اللي عنده طاقات كيخدم بها، كيخدم بشياطين سفليه كيخدم بهم هنايا، كيدير استنزالات، وهذا السيد كاين في المحيط ديالك اولا كيعرفك وبينك وبينه شي حاجة يعني، وكيسلط عليك هنايا شي طاقات خايبة. الحنطيه كتشوف البيضة، هضره وكلام بينك وبينها على فلوس، على اوراق، مازال يكون الخير على 3 وقات. معجون لون عطية بالدار، ولد رجال الله، عنده عكوسات ومعكس على الفلوس ومشموت على العتبة ومغير بزاف هاد السيد هذا، ومريض اولا غادي تكون عنده شي حاجة خايبة ولكن غادي يظهر من وراها. كان بينك وبينه فراق اولا يعني بسبب هاد الحالة النفسية اولا الصحية اللي فيها، ولكن كاين زهر مازال. سببه السمراء الزرقاء القصيرة هنايا اللي كتبان لي هنايا انها قصيرة، و كيفكر انه يعني يمشي عندها ولا شي حاجة بحال هكا، ولا عنده معاها شي سفر، ولكن غادي يندم وغادي يضر وغادي يرجع لك. المس بعيد عليك، كيبان لي ماشي في الخشبة ديالك ولكن كيتربص بك مرة مرة، كاين في العتبة. عندك كذلك العتبة ديالك طايحة فيها شمته وغيار بسبب مس عاشق. هنايا كتغيري بزاف، ويعني خصوصا بالليل كتغيري وكتعصبي من وراء المغرب. عندك الاسمر القصير على الكتاف اللي عندك مع علم الفرح على زواج او على عمل او على حاجة الخير اللي كان الزوج ديالك، فانت ظاهره على جنب او لا كيبان ليا شمع هنايا مخدوم وطالع بعلم الفرح. بيت الفرج ديالك طايحة، عندك فلوس ثقيلة اللهم بارك، عندك زهر كذلك، عندك الحاجة مليكة مسلمين وطالبين التسليم. والناس اللي خدموا لك هنا كيبان لي جوج عيالات، وحده فيهم راه عندها غيار وعندها مرض، وحده فيهم كتبان لي انها يعني عندها شي حاجة وقريب، يعني كارما خطيرة بالنسبة لهاد السيدة. انت ما غاديش تبقى فيك لان اذاتك مرارا وتكرارا. خبر ولا تليفون جاياك على شي فليسات، على جوج وقات. عندك هنايا الباشا حمو الكزار، وعندك كذلك هنايا التابعة، يعني عندك هنايا عيشه الرباله وكذلك التابعة اللي مخربقين لك الحساب او المجمع ديالك كيرونوك وكيروبلوك. عندك الابيض القصير على الكتاف اللي كيشوف التريكه كيدمو على البلاد البعيدة ومغير او لا مريض وعنده تحبيسه على شي ورقة ولا شي حاجة في طابله المخزن، وكتشوف ليه الحنطيه الطويلة، يعني حنطيه طويلة او سمراء طويلة كتشوف ليه بالزهر، ما عطاهاش وقت. كيبان لي انه طايح في حجرك بقش وبهضره وكلام بينك وبينه، ولكن كذلك داخله بينك وبين الابيض القصير على الكتاف المراة الكبيرة كتبان لي هنايا اللي ما داخلاش بخيط ابيض. الحنطيه بنت رجال الله، كتغيري وكتضري بسبب العين والتابعه. وعندك مس عاشق ميمون هنايا اللي مرضك، ميمون طيار كيبان ليا. عندك على ثلاث وقات السيد مقلوب اللهجة اللي هضروا كلام غادي تكون بينك وبينه، غادي تظهري كذلك على عكوسات كانت عندك بسبب عارض من عارض، يعني السيح بودرباله هنايا، عارض اللي كيخليك انك تطجي وانك ما كتبغيش تجلسي في الدار، كتبغي تخرجي بزاف، وحتى الافكار ديالك كيتشتت هنايا. طيح عندك زواج مع الاسمر القصير عريض الكتاف. كاينه هنايا اللي عندها فليسات وباكيه بالدموع على هضره وكلام بينه وبين مقلوب اللهجة. مقلوب اللهجة عنده تحبيسه على شي حاجة في طابله المخزن، وعنده غيار اولا شي حاجة عند شي طبيب، اولا عنده شي تحاليل حتى هو شي حاجة، ولكن خبار الخير غادي تكون مشموته على قش اولا طبق ديال الميمه، يعني ما مقداش باغية منك الهدية الميمه. عيشه طالعه عندك السودانية هنايا، الحنطيه بنت السودان وبنت الكحل، وبالطابع ماشي يعني غير هضره. عندك معجون اللون هنا اللي عنده ركوب الحديد واقفة عليه الزيارة، طالع هنايا كيخمم فيك على نجوم الليل وشاد فيه الشمع، كذلك كيتشعل ليه الشمع. هاد معجون اللون هذا غادي تظهري معاه على التريكه، رغم انه كاينين جوج الناس شي couple ولا هذا اللي كيخربقوه اولا كيرونوا ليه العقل ديالو. حباباتي كان هذا هو فال البنت الحنطيه بالنسبة اليوم. كنتمنى لكم عواشر مبروكه، تعيدوا وتعاودوا، الله يكبر بكم، و gros bisous حباباتي.